السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم حمادة. هنركب النهاردة ان شاء الله في دايولانوس كاسة شاشة 7 بوصة بدل الكاسة السوني اللي احنا هنفكه دلوقتي. كاسة سوني وتحت الكاسة الدرج هنفك الاتنين ونركب كاسة شاشة 7 بوصة وماتشي. طبعا كان راكب كاميرا على شاشة مراية الشاشة المراية اتاكلت من الشمس والفبر بتاعها اتعوج وباظت، فاحنا نركب كاسة شاشة 7 بوصة احسن، يبقى واخد الاتنين شاشة وفي نفس الوقت كاسيت في الضاي، وبنحوش الدرج مع الكاسيت وبنركب الشاشة 7 بوصة. احنا كده بنفك الدرج اهو. طلعنا الدرج وطبعا هنغير الوصلة. نشوف مع بعضنا الكاسيت كده وماتشي، كاسيت وماتشي، ودي امكانيات الجهاز مكتوب على العلبة. طبعا انا اي كاسيت صيني ما باخدش اللي على مكتوب على العلبة، طبعا لازم بفك الكاسيت اجربه، بلاقي كويس بعمل له فيديو، مش كويس مش بعمل له فيديو خالص، يعني تلاقيني معرضهوش. تمام. نطلع الكاسيت كده، ده اقل حاجة في الكاسيت ال7 بوصة اللي يشتغل معاك كويس او يشتغل معاك عادل بمعنى صح، ما يتقلش منك ولا يقف منك. وفي فيديو ان وفيديو اوت برضه، الفيش بتاعته متوفرة لو ضاعت منك الفيش، يعني كاسيت كويس. ده سوني اللي كان راكب على الشاشة دي، شايفين الشاشة؟ بصوا الشاشة باظت خالص بسبب الشمس. هناخد الكاميرا هنركبها على الشاشة، الوصلة بتاعت الكاميرا هنركبها على الشاشة ال7 بوصة اهو. وده الكاسيت بعد ما ركب. شاشة عملية وكويسة وسعرها معقول، مش غالية، في حدود 1300 جنيه 1200 جنيه. ده اقل حاجة في الكاستات الشاشة العادلة اللي تشتغل معاك كويس اهو. وده السوفت بتاعها يشغل لك الMP3 بالمنظر ده. الفيديو الصورة بتاعته تبقى فاتحة شوية بس مش وحش، يعني لا كل حاجة على قد سعرها. تمام. يبقى احنا فكينا الكاسيت السوني مع الدرج وركبنا الكاسيت الأوماتشي الشاشة 7 بوصة وركبنا عليه كاميرا خلفية اهو، شكله شياكة وكأنه بتاع العربية بالظبط. وده كان كاسيت 7 بوصة أوماتشي في دايولانوس.